كل ما افتكر ان انت قدرتي تقنعيني انا ومراد وكل الناس انك مش فاكره اي حاجه، بصراحه اخاف منك. ولا ممثله في اجدع فيلم مش كده برضو؟ ما انت فاكر ان دي اصعب حاجه عملتها؟ ده انا مره في المنيا قعدت شهر ما بنطقش، عامله فيها خرصه، بس والله كان غصب عني. انا ساعات لما بفتكر الايام دي احس ان انا كنت واحده تانية مش انا. طب تصدق ان ولا حاجه من دي كانت مترتبه؟ كنت لابسه 100 وش في بعض. ويا ترى بقى اليومين دول انت لابسه انهي وش فيهم؟